عايز حبيبتي شمس. يا عم حبيبتك ايه؟ الراجل بيقول لك اطلب، قول له عايزين حته شاليه على البحر. اقول لك قول له شيل لنا المخلفات. مخلفات ايه بس؟ عايز حبيبتي شمس يا مولانا. لك عندي احلى بنت في شعب مصر. حظه نار، ينتصر وياخد احلى بنت في شعب مصر. وده بتسموه انتصار؟ امال اسميه ايه؟ ايمن. لعب عيال، لسه الهكسوس جايين ومعارك مع ناس ثانيين، على ايه بقى فرح المصريين؟ عروسة نور احلى بنت في شعب مصر. وحشتينا يا شمس. انت مين؟ انا مش عارفاك. فكرها بروحك، كلها انا بتاع الحجر والهرم والدرة المشوي. مش عارفانا يا شمس؟ انا مش فاكراك، بس فيك حاجة من فتى احلامي، نفس الشجاعة والصمود. نصرك خلاني احبك، واذا كنت حبيتني بجد هات ايدك في ايدي واوعى تسيبني. استنى. انا اسمعني، انا احمي حدودها وارضها اذا كنت فعلا ابنها. الكل بيخاف من القوي والضعيف، الضعيف مش منها. زي ما وصيتني هوصيك، الحريه نور لعينيك، تكشف لك مين قلبه عليك واللي ما يستاهل حبها. سواسيه احنا في حبها، ماشيين سوا على دربها. اذا كنا شعب او كنا قائد، الكل واحد عندها. اخيرا هنتجوز يا شمس. مستنياك عمري كله يا نور. يلا نقضي ليله بالعمر كله، والبحر الاول عديته خلاص. بحر ايه؟ ما تاخديش في بالك. يا اهل العرب، لا اله الا الله. مبروك يا شمس، القدس رجعت. الله يبارك فيك يا نور. مبروك علينا كلنا. هتعملوا فرحكوا امتى؟ مش لما نفرح الاول بانتصاركوا بالشجاعه والصمود والفدا؟ اسمعوا صوت الكنايس والجوامع والندى، الله اكبر على الجميع. مسلم مسيحي مش مهم، الوطن هو الجميع. يا نور، نور لازم اعرف من نور هيعزم مين في فرحنا. لازم نعزم كل الشعب المصري، لازم نعمل ليله ما حدش شافها تبقى مليانه غنى ورقص وفرحه. الناس تعبوا كتير، ناسنا تعبوا كتير يا نور، لازم نفرحهم معانا. وانا بفتح لك قلبي وحضني. نور المصري، نور المصري، كنت فين؟ نور المصري احضر حالا، مطلوب فورا لاجل البعثه. يلا عشان هتسافر حالا على مركبه هتروح لفرنسا. اللي بتقوله ده يا عم منادي؟ انت وغيرك من الشبان طالعين رحله بالمجان، تتعلموا في اوروبا بجد، علم يفيد لاجل الاوطان. امر الوالي لازم ينفذ، ولا عايزني اقولها كمان؟ انا جاي معاك. طب وفرحنا يا نور؟ عايزاني جاهل ولا حكيم؟ علمك نور لحياتنا كلنا. يلا يا نور، صاحبك يوسف مستنيك. يوسف جاي معانا كمان؟ مش هو بيت اهاليك؟ هتستنينا يا شمس؟ هستناك يا نور. هتستنينا يا شمس؟ هستناك يا نور.